انتوا شايفين بنشفها بالنشافة السلطة. هي عندي كمية ملوخية مغسولة لسه مش منشفة، بدي انشفها جوا. زي ما انتوا شايفين لسه فيها مية. لسه فيها مية، هلا بدنا ننشفها. هذا يا بنات إلي أكتر من 25 سنة بستعمله، أو عشان الحق 23 سنة لأنه ابني كان صغير. طبعا مرحلة التنشيف تاخد معانا أكتر من مرة. أول مرحلة بتطلع مية منيحة، كمية منيحة زي ما انتوا شايفين. هلا بنعيد نفس المرحلة مرة مرتين ثلاثة، وبعد هيك بننشفها على فوطة المطبخ. ما بتاخد وقت كتير. طبعا تكون هيك معشة مخصصة للملوخية أو للأكل، خاصة بالمطبخ. نشوف هلا في كمان بس كمية، بس مش كتير، تاخد كمان مرحلة وبعد هيك خلاص. برجع لكم عند مرحلة خريط الملوخية.